فومينو يمي. واخيرا we met you. Hashtag الكويت عندي. Love you. Love you. Hi، اخيرا we met you. Hashtag. شايفين؟ شايفين شو بحكي أنا؟ شايفين كيف القبول بالمجتمع العربي صار؟ عادي الشذوذ، عادي، ما في مشكلة. مخانيث ماشيين معاهم عادي. وفي فيديوهات كثير نزلها انه ماشي مع ناس يعتبروا مشاهير او يعتبروا معروفين، وهي ماشي مثل هبلة معاه وغيرها وغيرها. وفي ممثلات طبعا عادي صار مقبول. ليش؟ لانه الكل ساكت عن الموضوع هذا، ساكتين عن الموضوع هذا. سيبك منه، شو بدك فيه؟ خليه بحاله، اتركك منه، هذا واحد اهبل. تفضلوا التكاثر تبعهم، تفضلوا، بضلني ابعد عنه وتفضلوا كله تكاثر. لا والله ما راح اسكت له. وهاشتاج بعينيكم اثنين.